اشتريت الشحنة دي من علي اكسبريس ب 113 دولار بالشحن ودفعت لها جمارك 2000 جنيه. عملت لها عرض اتصالات وخدت حوالي 30 يوم لحد ما وصلت. في الحقيقة دي تاني مرة اشتري فيها المنتج ده، لاني في المرة الاولانية بعد ما نزلت الفيديو لقيت في شخص بيكلمني على الخاص وطلب مني انه يشتري المنتج. بتمنى يشوف الفيديو ده عشان يكتب لنا رأيه في التعليقات، ولو عمل كده انا هثبت لكم التعليق بتاعه. دي ايبو ميكر جالاكسي 100، افضل وايرلس ميكانيكال كيبورد تقدر تستخدمها في الجيمنج او الشغل. تقدر تستخدمها في الشغل لان دي كيبورد كامله وفيها نمباد، وتقدر تستخدمها في الجيمنج لان السويتشات بتاعتها ميكانيكال وقابله للتعديل، وطبعا البولينج ريت بيوصل لحد 8000 هرتز.